السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في محل سهل للأدوات الكهرباء المنزلية. خوتي الأعزاز، اللي عنده télévision multi smart هذا Android 13 ولا 14، راح نشوفوا كيف نتيليشارجيو القنوات نتاعو. بسم الله ما شاء الله، ها عندنا التلفزيون هنا قدامنا، شعلناه، عندنا ال commande هذه وعندنا commande هذه، عندنا commande هذه. اول حاجة تتكى على هذه هايدا، ولا في ال commande هذه عندك source، هايوا هاي ليك source. ومن بعد نروحو نخيرو هذه DVB-S، DVB-S، نتكاو عليها، OK. ومن بعد نروحو نديرو ميني، عندك ميني، خيرو ميني، ونروحو لهذه، خيرو هذه هاي، لا نهبطو لهذه هاي. بعد confirmation نتكاو عليها، نخيرو satellite نتاعنا، مثلا هذا Hotbird ولا نيلسات ولا، نروحو نتكاو OK، نهبطو على هذه الاخرى، نتكاو OK، نهبطو الاخرى، نتكاو OK. هنا يبدا يطلع لك القنوات. وبصحتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه في التلفزيونات ال multi smart اللي ما لقاش القنوات تاعو من يطلعها.